الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أشهد بها مع شاهدين وأدخرها عند الله عدة ليوم الدين. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، معاشر السادة إخوتي في الدين والمعتقد، هذا هو الدرس الرابع من سلسلتنا حول القرآن الكريم. قاعدة أخرى من القواعد الكلية التي تجمع وتضم من طياتها ومن خلالها آيات كثيرة وسنن عظيمة إذا طبقت في واقع الحياة طبقت على مستوى الفرد وعلى مستوى المجتمعات وعلى مستوى الدول، فيجني من خلالها الإنسان يجني من خلالها خيرا كثيرا وفضلا عميما. الآية التي سنقف عليها اليوم بإذن الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هي وقد خاب من افترى. وقد خاب من افترى وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. أتت هذا الجزء أتت في سياق الصراع المرير بين الحق والباطل. أيقونة المقاومة في القرآن نبي الله موسى عليه السلام، فتكررت قصة نبي الله موسى من أوائل القرآن إلى منتهاه. تجدون هذه القصص، قصة نبي الله موسى عليه السلام وفرعون الطاغية الظالم وقارون التاجر وهامان رجل الدين المنحرف. هذه هي الأربعة أسماء تجدون في القرآن كثيرا. فرعون سياسي ظالم، قارون تاجر يستخدم ماله لظلم الناس، هامان ما هو رجل الدين المفتي، رجل الدين الذي يفتي لفرعون. فتجدون هذا في القرآن كثيرا. فتساءلت لماذا القرآن يكثر من قصة فرعون؟ آيتنا اليوم وقد خاب من افترى أتت من خلال هذا الصراع. بعد أن طلب فرعون من موسى اجعل لنا بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى، استجاب موسى لفرعون فقال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال له موسى ويلكم، يتحدث مع سحرة، ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. عند تتبعي لكلمة الافتراء في القرآن
وجدت أن الافتراء يأتي في القرآن على معاني ثلاث. يأتي الافتراء على معنى الشرك بالله تبارك وتعالى وهو منهي عنه، ويأتي الافتراء في القرآن بمعنى الكذب وهو منهي عنه، ويأتي الافتراء في القرآن بمعنى الظلم. فهذه المعاني الثلاثة لكلمة الافتراء في القرآن. فإذا جمعت هذه الكلمات الثلاث، الكذب والشرك والظلم، إذا جمعتهم تكون النتيجة كلمتين: الفساد والإفساد. الفساد والإفساد. فهذه الكلمات الثلاث إذا انتشرت فنتيجتها فساد في ذاته وإفساد لغيره. وأول افتراء منهي في الشرع أن نفتري على الله تبارك وتعالى، ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا، بمعنى أن نجعل للإنسان دينا ليس الدين الذي تركه محمد صلى الله عليه وسلم. نحرف الدين ونحرف الفتوى ونشتري بآيات الله ثمنا قليلا، نريد مناصب ونريد ونعلم أن ما نفتي للناس وما نوجه للناس ليس الدين الغط الطري الذي تركه محمد صلى الله عليه وسلم. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وهذا افتراء، وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ويأتي كذلك الافتراء من خلاله أن الرسول يكون الافتراء على رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. هذا أيضا نوع من الافتراء على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه يوم كان رئيسا للمسلمين خليفة، كتب حكما لأحد ولاته، فكتب الكاتب: هذا ما أرى الله أمير المؤمنين عمر. فقال له: ماذا كتبت؟ قال: كتبت هذا الحكم هو الذي أرى الله عمر أمير المؤمنين. فقال عمر: لا ليس هكذا، بل اكتب هذا ما رأى عمر، هذا ما رأى عمر، فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمن عمر. كيف نستطيع أن نميز بين النص المقدس القرآن والسنة الآية والحديث، وكيف نفرق بين هذا المقدس وبين اجتهاداتنا وفتاوينا وآراءنا ومذاهبنا؟ كيف نفرق بين هذا وهذا؟ أحيانا تختلط الأمور بيننا فنجعل رأيا وفتوى ومذهبا واجتهادا نجعل له قدسية النص كأنه لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. عمر رفض هذا، فقال عمر: لا تقل هذا ما أرى الله عمر، ولكن اكتب هذا ما رأى عمر، فإن كان صوابا فمن الله وتوفيقه، وإن كان خطأ فمن اجتهادي، فلا ينسب إلى الدين نقص ولا منقصة. وهو عين ما كان يقول مالك بن أنس صاحب المذهب، كان يقول: إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. إذا استفتي في فتوى كان يقول: هذا ظني الراجح وهذا اجتهادي فيما أظن، ولكن اليقين التام عند الله تبارك وتعالى. سئل عمر في مسألة فأجاب، وسئل في نفس المسألة فأجاب غير الإجابة الأولى، فقالوا: يا عمر أمس سألناك فأجبت، واليوم أجبت غير المسألة. فقال: وما المشكلة؟ إيش المشكلة؟ فقال عمر: لا إيش؟ قال عمر: هذا ما رأيناه أمس وهذا ما نراه اليوم. بمعنى ازددنا علما وازددنا فهما
وازددنا فهما للواقع فتتغير المسائل وليس فيها قدوية أبدا. لا نفتري على الله ولا نفتري على رسول الله صلى الله عليه وسلم، كذلك لا نفتري على المؤمنين. لا يفتري بعضنا على بعض، والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. وعن رسول الله أنه قال: ألا إن من أربى الربا الاستطالة في عرض المسلم بغير حق. الاستطالة في شرف المؤمن وفي هيبته وفي مكانته وفي نفسه وفي زوجه وفي ماله، كونك تستطيل عليه ظلما سماه الرسول أربى الربا. إذا كنتم تعلمون مقام الربا إثما عند الله كأنها ماذا؟ كمن يزني في أمه في حجر الكعبة. إذا كانت الربا تساوي عند الله هذا الذنب، فالنبي العظيم يقول صلى الله عليه وسلم: إن من أربى الربا أفضل وأكبر درجة في الربا أن تستطيل على عرض أخيك المسلم بغير حق. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شر أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد معاشر السادة أوصي نفسي أن أتسلك في جلد الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. تأكد ولا ليال ودرسي أفراد طحنه آيات القرآن هذه سنة إلى المعلومة آيات إلى مسوقها. هذا وحي ودول إسلامي دون هدي لهي آيات جزء من آية نكمل قيب آيات كاملة وحويا وقد خاب من افترى. وقد حقيقة وحا خاب إنه هوي وقول درستي من افترى قفك بين أبوتي عد كان الدلمي كشاكين دون مكان افترى وقد خاب من وهوي وأنا قول درستي قفك عادي استمحي الافتراء البهتان بين أبوه قفك عاديسته. قرآن واحد إن بدأ كسر الله نبي موسى عليه السلام وعلى نبينا صلى الله عليه وسلم، فرعون، هامان، قارون، أنت مش هم قرآن وجنودهما جنودهما يجعل وهلا مدرب الناس. ما كان كذا الآية واحد كتب وقد خاب من افترى مركي موسى نبي الله موسى بكو فرعون كو حجدي نبي يهي ولكن هارون إلهي وكسو دري أيها فرعون داير وصدا سمعها بل أنك أيها أذيك هاي الدود لأيه ميل أن يكون دود ودودك سبوه مادان قوات من وقع أذيك أنا بلانتا كبحي أنا بلانتا كبحي مي دودك لها سبوه مادان يا الله كان حرب وحق الدين وقاسم نبي الله موسى كفى أن يستفرصد هذا فرعون مركو رجول مدو أكمل الدود هذا أقولاتي دود غير النقطة لا إسأركم فرصة دي بكفة إليستي والله إنه قبول ما أيضا كاسم موسى عليه السلام قال موعدكم يوم الزين معلومة عيد ناس قرحية شقنا أنا الجن عندنا أنا ما نكون قبليني ورت معلومة إنه قبول وأن يحشر الناس الضحى ولما معلومة حق الدنبا قبل كبركم الدنيا وقت جاي يرانا إيه بركان حلقة بركان سأل وقت الآخر أي رؤها النوم حلقة حلقة أسكين بمحيطه لكم فتولى فرعون وأقبل فرعون بلطي وجيسته فجمع كيده ثم أتى ورياله النبي ككعاي والموصي هارون باس وصل وحل الله وحي نجر يملي وهيو دم أي اسكوية على اسكهرين
قال له موسى الله رأيكم ساحرينتها ويلكم وارهوله لا تفتروا على الله الكذب واكتشي وحال وطا سحر يهي إلهي حكب بين أبو رمنا بين فيسحتكم حتى بريدان بينك حتى كبريدان مو إذا جرد قوين عرفتي إنه جاهد أرهوك الداية وقد خاب من افترى هكذا ما عايز كسوق بمانتي وكأن موسى وعدله ساحرينتي وراكب إلهي يكب بين أبو رمنا بين هالشيء وحال وضعنا وبين أنا النبي بعده وقد وقع حقيقة خاب إنه من افترى زي الافتراء ده القرآن كما كان درجة له القرآن كما حكوا على مصدق معناه إنه افتروه بيها بين ظلم هي الشرك صدق راسه كسوة الله صدق ما كان يسكت درنا فساد ما كان أشياء فدو شرك وفافو ظلم وفافو بينته هتلاقي فافو صدق راسه وفساد وإفساد ساسو الله قال لما الله وقد خاب من افترى وعنت الوجوه للحي القيوم وجوه إذا وحى أهوبته والدون ما أقرتي الحي القيوم وقد خاب من حمل الظلم حقيقة وحى قفك الأمر كسارتي ظلم عبو ظلمي قفك الأمر كسارتي ظلمي يسوى أو كبر رحمة إلهي هرهي ما تدعرت يوم القيامة كاسواه يقول الله سبحانه وتعالى انت ما انت مغلانة هي أتسدد الأمر كالكون سارية هي ظلمي أجيستي ما انت اسبرح عدة أجيستين كبح كقوم ذي الإسكعيلي أفكر واحد كجيستين إسامح له ومدي كلام واقع ما انت كل والله هنا واقع أول هديئة ماشي اعتماد قف أرلها نجرتي أما فردقا طبعا يوش لما تطلع في المجالس تقول هايت ما أنت بسيدي ما أنت أدونك واحد سكورة فرمو ميديا ولا سمست أنت عصر وحنا ولا سمست السوشيال ميديا اللي هو ظهر لي ويبدأ على القرطاع كلمة على الدوبطاع فيديوهات سوق جلسة قفكي لما تقف مجلس كي راي مقاحل على هرجيسة ما في رسالة جرتي أفرت قفك بكورنا كم قفبة ayaa dhageysanaya bal inta kelmadaas marka weedhaas weer fiican haday tahayna intaas oo daraad saameyn weedhaas iftiraa iyo been iyo buhtaan haday tahayna intaas oo kuma qofbaan saameyn fasaadkii ifsaadkii ayaa ka dhalanaya iftiraha koowaad ee laga reebay waxa weeye ilaahay ku beesheegay ilaahay been ha ka sheegay waman azlamu ya kadul badri kama dul badna min ruux iftara ku beena ta'ala allah ilaahay kadib diin aan jirin hada waa diin نبي نو سو ديري ديدي نبي كلمه حتى ولا شيغتي شرع قال الله سو دادجي له هذا كان شرع الله سبحانه وتعالى كل امر شرع الله ومن يا اظلم كظلم بدل مما الروح افترى كبير موته على الله اله تركي كذب اذا كان بين المؤمنين اله نوح سبحانه وتعالى وحيابه هو وين اله حارتمي وحاتمها تقول وحاتكتب على محمد صلى الله عليه وسلم انما وحك لما يحرم اله حارتمي ربي الفواحش الزنا أما مدكر صونها نقط أما مقطعها النقط والإثم وحارة منه والبغي بغير الحق وحارة منه وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطان وحارة منه هكذا أسعى دوامها وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون إلى فوق وشاء ودلاه قولك أتي رسالة وحيدا أقوانك إلى الحين أفرت المسألة ذود أيا إمام مالك نوصى قول وأجيو شيخ مالك نوصى وجوه ومسائشة أفرت كل مسألة لحية صد البوك قري لا أدري ما قرنيه أفرتانا وقرنيه أرضينا يلي سفر بار خوص وقرن أنت عصور هتبع خوص وقرن أنت عصور صحراء وصوجرن مالك ما نلويه الأطر محال دقي يكون إلى هذا محال ولا النقضاء وحتكون النقطاوين وحتكون كتر هذا مالك لا يدري كله مالك ما يقال واحد عيب معها marka waa an taqulu ala allah ma la ta'lamuna ma kana waa garanayna ha waa kii maxaa ahad salafki saalihaha waxa soo gaaray inuu 7 oday oo masaajidka nabi maxamed ku i'tikaafo gal cadaaya soo gaaray ahad kood hadaan ilaahdo abaar baan haystay gacmaha korkaago ilaahay noo bari roobku gacmaha intaan laabin buu roobku soo di'i hadana masaa'ilka in la weydiiyo midba ka ku tiirin jiray wixii loo hebel weydii هبل ويدي نظر بدو كعربيا وان تقولوا على الله ما لا تعلمون ويلي اي فتوى انت عيناها قبل كلامات ان غير waxa weeyaan alla naftari ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam qofka ugu been abuurta isagoo oo og warka uu sheegaya been inuu yahay
هأدي الجروب والودي يعني فرق النار كجري لهاي عمر با أمير المؤمنين أهبا ورقد قري سكرتير كيسي مودين وحي ورقد ورثها بهب القدر كي قري لا وحي حكم كان وأرنكو إلهي تصي عمر بن الخطاب ورمحات قرطبيل انت أصلا قريب ورمسح من الحقوق ها محاق قرابيل وحاد قرطبيل أرنكني وددال في عمر هديء حقها علينا إلهي ووافجيه هدو لو يا عمر أرنكنا وعمر باقفي وهو كان صار مكا عمر حكم الله إلى عمر كهنين أي كتهي دلال يا أركت يفهم نص ودتك وشيء يو أي كتهي حكم إلهي معها ما أراد يقول واحد قتابي ودلالتي عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه قربي إلى المسدلون إلهي يا الله ربنا أبونا لو محمد يا الله ربنا أبونا النبي يا الله ربنا أبونا الله بس تحرك افتراء النبي يا الله ربنا أبونا أديك أب هي برية نظيفة طاهرة الركاس أهل قبلين حتى تكون نفتك واحد وحاولنا إنه نقله إلا إذا هذه من هلا بروشي ونقم بقى هلا لا قاعد ونقم بقى markii hore siyaasiyiintu bay ku eekeedeen in kala diinta gashay isqaatu hebel hal laga dhaadho wada hebel gashay fiina waa markaas Ilaahay wuxuu subhanahu wa ta'ala waxa dhaliya marka inay isku been abuuro waxa dhalinaya an hasad kana hasidina الطمع في الدنيا حين يمنصب على شيء بعدنيه سبحان الله العلي القدير وما هي هذا الشيء ولبا waxa uu soo waliba marka uu been abuurkaas iyo iftiraagaasi markuu xiriyaha shaadiineed wax ka falxu mijir hebel aad dulminaysid adiga oo aad dulminaysid laakiin dadka aad tusaysid diintii baa hooyanayaan diintii gurba diineed baa sunnada nabiga dhawrayaan ana sunnada kala aad ku maqan tahay sunnadu waa iska oraayde miskiinka iska maayo markay qaadato shaadiineed ee nusuustii xambaarsan tahay wax ka falxu oo ka xun xajir mijir sheekada ka sheekeynaya caalimka laba sheekada ka sheekeeyay mid waxa weeye waxay ku dhacday muhaddith weyn عالم أهل السنة والجماعة حليسي أحمد ابن نصر الخزاعي أحمد بن حنبل ومعلمين تيسي بحيث الأمية يحيى بن المعين واثق بحيث الأمية عالم وقبع ورهيب بغداد وكلمة ديس يراهنا أن هبرنين وعلى سنة والجماعة كتاريخ دولدي غير بن عباس بن ninkii waafid loo rajulay ayaa dilay qaab uu dilay waqti dheer bay waqti loo ma hayo ee halka u socdo baa ku durkaya waafid baa dilay ninkii Saud Ahmed ibn Nasr al-Khuzai lidil kurka laga jaray walaalkii mutawakkil ayaa xukunkii qabtay mutawakkil waxa u soo galay muhabib Abdul Aziz ibn Yahya al-Kanani min layla sabna aalim aha markaas mutawakkil wax walba waa liloodi الرو البوانق لكن والعكار وافق إنه أحمد بن ناصر الخزاعي كرك كجري الركال بان النور الدولي أحمد بن ناصرنا قرآن روب إلا قد كان لديه كرك كجري سين قرآن كأفكيس كما فارق نكي متوكل بك بدي كويناتي ولكن ما نقول قدرك دلي أنا لك مريها بيوا وحاوصوا قالي مركان رجل سعيد المدوى متوكل وحاوصوا قالي محمد ابن عبد الملك الزيات ورجل سعيد المدوى والراسي حكر لا يقول ولا الكي وافق ما قدروا كدلي أحمد بن ناصر الخزاعي مكاسوي المي إلهي با كل أعطي إن إلهي با كل أعطي لإقبال منك قال لما لقدلي أحمد بن ناصر الخزاعي قال لما لقدلي لأن الصبح والور المتوكلون هكذا متكلا أصوب له وزير كيسي هاي هرثمة الورجي ها ورأس الله ورمخ تدكي علماء الله بكاسوي حاشا لله وانت قبل هلا يجرى بدبر هلا يجوجويه ولا الكا منك حق كدري قال بوها صدق waxa u soo galay Ahmed ibn Daoud wadaadkii weynaayay hadda u fatwoon jiray kabiir mu'tazila odayaashoodii waa weynaa ee lahaa ahlu sunna wal jamaa wal mubtadi'a dadka Allah laayo
كان الدين بكفهم وريا وذا أحمد بن داود ولا كي وافق أحمد بن الناصر الخزاعي وحي كدنا قدره وحي وانت أصو فالج ودعا فالج ودعاية حق بقى لو قال بوها يكسر صدق ذي وحي كل افترايه زيات يا هرثمة إياه إما داود با وحي كل افترايه ولا قدره لقدنا أي كل أرتين قال بوها يكسر متوكل بقى كشكل مركا لفتيس waxaa ku dhaartay buu yiri saddexdaan kii koowaad yiri waa intaas oo la gubaa ana gubay oo gardar xukun dambi uu galay ku oodo ana dilay harsamana anu iga dhuuntay inuu tuulaatay ku dhuuntay dadkii baa ogaaday kuwii Ahmed ibn Nasr al-Khuzaa'i inuu dilay inay yihiin ma qasbaa lagu jarjaray walaadkii Ahmed ibn Daawudna ee ku dhaartay waa intaas uu faalij u dhacaa ninka gardarro kuma lagu badilina garba lagu dilay waa ka sariita jiifo habasahu Allah fi jildihi ودقائق كليلاي وقد خاب من حمل ظلما قفك دبر كسرات الظلم عيد كلا افتراء حتى لو كل حكومه ميل بغارو دقر ka dhigana markaas inay isla gelino wixii dulb afkaaga dawlatid qalbigaaga dawlatid aktaar hadii lagu soo hadal qaado qof la cunayana دكتها الرارعين حديث النبي حسن صلى الله عليه وسلم من رد قفك الدفاع عن عرض أخيه ولكن شرفتي سؤبتي سوى قفك الدفاع إلهي بوجهي سنرات يوم القيامة كالدفاع عن النار ما يوضعتك من رد قفك الدفاع ولكن يرب أبو رأي أكتي سوى مجعيسة شرفتي إلهي ما يوم القيامة أقول مضوا إلى نار حيث الهجل سعد بن وقاص ما ختم الله نبي محمد أبتي صلى الله عليه وسلم أول من رمى بسهم قفكي كوال فرار إلهي أتورع سعد بن وقاص على 10 المبشرين من أهل الجنة تركي أهل الجنة نبي محمد وقب بشاري صلى الله عليه وسلم نبي محمد أدبرون وقب بشاري الجنة ترون أهين تركي وحي عام كل مرين مرقوا نبي مضعوذ وغشيري صلى الله عليه وسلم ودواكي نبي بلال لها بلال ومحاد يدوهم مرت الجنة جقفت اللغة هذا مرت الجنة أذو كجري مركاسو بلال يا رسول الله وانا لما قشيها محاد سميساوي الجنة يدوهم كشي مركاسو بلال يلي وحما مصرمية مركاسو ويسيستو ويسدى لمرك عضوه ضدبر إلهيهم سنة الوضوء لنا وبها النبي صلى الله عليه وسلم مركا تضبطوا النبي وقب بشاري النبي صلى الله عليه وسلم جنة لكن طبعا كان وحي عام كل غير يسكو مرقوا النبي طبعا كان سواها سعد بن وقاص والد وبدأ يحل عمر بن الخطاب فرس هذا الله قدر ذات كله ديدا سواء اشتكي عمر بن ينادي نمكن نجا بدل ورمحو سميه صدح على الموضوع لكو هاي سنة كل waxaan ku haysanaa meelaadeen jihaad ka anagu nadiraa isaguna ma raaco hantida ummadu hayo sidii la rabay nooguma qaybiyo isaga fadbursaday saddex xukunkana cadaalad ugu xukumo mid afraad oo gabadhiina waxay yiraahdeen salaada ma yaqaan sida loo tukado wasacda bu waqas wa mubashir bil janna waqad khaba man hamala dhulma رسول صدق لي كلام كانوا كجوابه ساعة ساعة ورياضه يقول سيفعل يكون مسلمين قادسية سيفعل يكون مسلمين مالك إنسان الدين كان آيات ما يقول حمر إنسان صلاة ما يقام عمر بين محادي يشاء لماذا هربوا وانيريا لماذا دنبرة وامددجي يقول وتقوى قال وصل النبي صلى الله عليه وسلم markaas Umar yiri marba hadii lagu soo hadal qaaday dadkaagiiba haday ka ashtakoodeen waa ku casili kadaadid bari sabaat marba hadii laga ashtakooday waan daadagayaa wiil dhageysta laakiin ilaahay baa bariyay rabbuhu ninka afayeenka wax ee saddexdaa igu xukumay ilaahu hadii uu been sheegay oo uu igu been abuurtay oo uu idulmiyay ilaahu umrigiisa dheeree إلهو عمره سنيره حوله سنيره دعمكم نظرة فتنت يدنوبته كي كل حلال على ربه وحدك سكع مسعنا بالوقاص وغير الله كفيتها ويحرموه صور عين
ودمرك سؤال ليعي ودعه وصبولة ودتك صدق سوق ويدي سنة حبلها مجالنا مرمرة يلا عندها برق وبصير يوم مرضى مدن يا مركز أبلوك قصنا وين بعتي محاكو هني مركز أورنجي شيخ كبير أصابتني دعوة سعد وين بعه الدعاء خبر في سعد با يقول دعي خبر في سعد با يقول دعي وقد خاب من افترى وهو القفط حمبارته دبرك وديك تظلمي أذيك واد سيحن إلهي لكن سيحن ما إلهي بركة البندور ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جعلنا من أصل يوم الله الذي ربنا وتوفنا مع الأبرار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه اللهم ربنا فتوفنا مع الأبرار اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان حسن الختام يا رب العالمين حسن الختام يا رب العالمين اللهم توفنا مسلمين يا رب العالمين وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وصحابة الصحابة والتابعين وتابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين إن الله